المهم السلام عليكم مره اخرى لاشين ديال اسبيس 2020. كلشي يعني باش نشدو الكونكور ديال اسبيس ديال هاد العام ان شاء الله. المهم دابا حنا عندنا قلنا كيف ما قلت في الفيديو اللي فات غادي نتبعوا واحد السلسله ديال الدروس ديال الفرنسي دابا، حيت هاد الفرنسي قلنا هي اللي الناس يعني كيلقاو فيها مشاكل بزاف مني انا وجبد، ولكن حنا مع بعضياتنا غادي نتحداو هاد المشاكل وغادي ننجحوا ان شاء الله في هاد الكونكور، غادي تنجحوا نتوما زعما ان شاء الله. المهم اليوم غادي نديرو تاني درس، وهاد الدرس غادي يكون من ضمن الدروس اللي داخله في اورتوغراف. يعني في الفيديو الاولى كان درس ديال لا غرامير، اليوم غادي نديرو درس في الاورتوغراف. هاد الدرس هذا اللي حتى هو كيتحط بزاف، ما كاينش شي كونكور ديال الفرنسي ما تحطش فيه هذا، واليوم غادي نشرحوه حيت اصلا ساهل، غير فيه يعني شي دي تروك بالحق غادي تعرفوهم، درت فيهم شي قواعد باش دغيا نحفظوهم. المهم داكشي غير خصك غير تحفظ مزيان. هاد الدرس هذا سميتو لو بلوريال دي نون سامبل. دابا هادو الجمع ديال الكلمات يعني سامبل العاديه، حيت عندنا لو بلوريال دي نون كومبوزي. بالحق دابا غنديرو سامبل ابري في لا فيديو ان شاء الله، لا بروشين فيديو غادي نديرو يعني لو بلوريال دي نون كومبوزي. قالك لي نون en AU prennent un X au pluriel، يعني الكلمات اللي كيساليو ب AU ب EAU ب EU كنعطيوهم X في بلوريال، في الجمع ديالهم كيكون عندنا X. غنشوف واحد ليكزامبل، ان تيو في الجمع ديالو دي تيو، كما كتشوفوا هنا رجعت عنده X كيسالي ب AU، الجمع ديالو X. لو سو لي سو رجعت عنده اكس كيسالي ب او رجعت عنده اكس. شي جمله عاوتاني اخرى كتسالي ب او غترجع عندها اكس، او غترجع عندها اكس. اكسبسيون، عندنا واحد الاكسبسيون هذه اللي خصها تحفظ مزيان، هاهي درت لكم بالحمر حيت خصها تحفظ مزيان. عندنا واحد الاستثناء، قالك مي اون ا 4 نون فون ليكسبسيون اي برين ان اس، ولكن قالك عندنا واحد 4 الكلمات كيديروا واحد الاستثناء وكياخدوا اس. كيف زعما كياخدوا اس؟ يعني مي كنشدوهم من المفرد للجمع، مي كنبغيو نحولوهم للجمع ما كنديروش لهم اكس، كنديروا لهم اس، واخا كيساليو ب ا يو ولا ب ا يو ولا ب او اي. اجي نشوفوا شكون هاد الكلمات هادو اللي خصهم يتحفظوا. لاندو سارو بلو بنو. لي لاندو واخا كتسالي ب ا يو ما كنديروش لها اكس، هذيك هذا واحد ليكسيبسيون كاين في هاد القاعده، كترجع لي لاندو اس، سارو لي سارو اس، بلو لي بلو اس، بنو لي بنو اس. المهم عقلو مزيان. ندوزو القاعده الثانيه، قالك لي نون اون او او برين ان اس او بلوريال، الكلمات اللي كيساليو ب او او كنديروا لهم اس في الجمع ديالهم. لو فيرو، هذا واحد ليكزامبل، لو فيرو رجعات لي فيرو اس على فان، يعني الجمع ديالها درنا ليه اس. ولكن حتى هنا عندنا واحد ليكسيبسيون، واحد استثناء، قالك اليا 7 مو، 7 الكلمات كيديروا استثناء وكياخدوا اكس. دابا هادي بحال العكس ديال هادو كاين استثناء كيرجعوا كنديروا لهم اس، وهادو كنديروا لهم اكس. شكون هما هاد الكلمات؟ عندنا بيجو كترجع لي بيجو، دابا حيت انا قلت زعما بلا ما نطول في الكتابه كتبت نيشان درت بيجو، هذه يعني راه في الجمع، زعما هنا الجمع هنا لي بيجو، لي بيجو اكس، بيجو زعما هو الذهب. كيو كنديروا لا اكس ما نديروش لا اس واخا كتسالي ب او اي، حيت هادو كاينين شي كلمات فيهم استثناء اكس. شو اكس، جونو اكس، بيجو هذه معاوده، جوجو اكس، بو تاهي اكس واخا كتسالي ب او اي غنديروا لا اكس. هاد الكلمات يعني هاد الدرس هذا في الحق انا كيجيني ساهل حيت غير ديال الحفاظه، خصك غير تحفظ. ندوزو القاعده الثالثه، قالك لي نون اون ا اي ال برين ان اس او بلوريال. عندنا لو شوندي كتسالي ب ا اي ال، قالك هاد الكلمه ديال الكلمات اللي كيساليو ب ا اي ال كندير لهم اس في الجمع باش كتسالي هادي ا اي ال. لو شوندي كترجع لي شوندي اس، ولكن ضروري في اي قاعده في هاد البلوري كتلقاو واحد استثناء، اكسبسيون استثناء.
Il y a 7 mots font exception et prennent un AUX. واخا كتسالي واحد الكلمات 7 الكلمات كاينين واخا كيساليو ب AEL ولكن كنديروا لهم في الجمع ديالهم ما كنديروش لهم اس كندير لهم AUX. اجي نشوف شكون هاد الكلمات. باي كترجع بو، كوري كورو، إيماي إيمو، سوبيراي سوبيرو، ترافاي ترافو، فونتي فونتو، فيرتي فيرتو. واخا قلنا كيساليو ب AEL بالحق كندير لهم AUX في الجمع ديالهم. المهم نخلي لكم بحال هكا واحد شويه الا بغيتي تكتبوا. المهم ها هما نخليكم وقت باش بغيتو تكتبوهم. المهم يمكن لكم تحبسوا الفيديو ديك الساعه تكتبوا على خاطركم. غنشوفوا دابا القاعده وقيله الخامسه. هاد الدرس هذا يعني ساهل بزاف ولكن الناس كيطيحوا فيه يعني بزاف كيخطئوا فيه في لي بروف حيت كيف ما كتعرفوا نتوما البروف ديال الفرنسي داكشي كيدوخ كيقول لكم يعني واش هاد الكلمه هادي غنديروا لا اس ولا غنديروا اكس. خصك تركز مزيان ملي تشوف يعطيوك ديك الكيسيون حطها حداك بقى تفكر القواعد اللي حفظتي. هاد القواعد هادو وشوف ديك الكلمات اللي كلها كيديروا استثناء واش يعني كاينين ولا ما كاينينش. المهم ان شاء الله غادي تخدموه مزيان. قال لك لي نو اون ال لي نو عاود اللي كيساليو ب ال font leur pluriel en AUX. كندير لهم AUX pluriel ديالهم. le cheval les chevaux كتسالي ب AL درنا AUX. le mâle les mots ولكن عاود عندنا exception. mais il y a quelques noms font exception et prennent un S. عندنا واحد الكلمات كيدير ليكسيبسيون كياخدوا اس. شكون هما هاد لي مو؟ بال كترجع بال افيك اس، كارنافال افيك اس، شاكال في البلوريال افيك اس، فيستيفال اون بلوريال كدير اس، ريسيتال تاهي في بلوريال اس، ريغال في البلوريال ديالها كنديرو لا اس ومكنديروش لا AUX واخا كتسالي ب AL. المهم هادو يعني هاد الدرس هذا ديال الحفاظه كيف ما قلت. وهذه دابا وصلنا اسهل قاعده تقدروا تشوفوها هي هذه اللي كتعجبني انا بزاف. قالك لي نون تيرميني بار اس اكس او زد او سينغولير نو شونج با او بلوريال. ملي كتشوف نو شونج با تما كترتاح كتقول يعني هي في السينغولير ديالها كتكون كتسالي باس يعني في اس ولا باكس ولا بزد يعني في البلوريال ديالها كتبقى نفسها. هاي عندنا لو بوا كتسالي باس رجعت لي بوا بقات باس. لو سيليكس اكس لي سيليكس لو ني زد لي ني افيك زد. الا شفتو دابا يعني دغيا دزنا على هادشي علاش حيت يعني ساهل وبزاف هاد الدرس ديال بلوريال دي نون سامبل وفيه غير داكشي ديال الحفاظه يعني غير انت خصك تركز وتحفظ واكثر تحفظ لي مو هادو اللي فيهم ليكسيبسيون هادوك اللي خصك تحفظهم مزيان. ودابا يعني غادي نخليكم يعني تشوفوا يعني لا كانت عندكم شي كلمه بغيتو يعني تعرفوا واش نديروا لا اس ولا AUX في البلوريال ديال شي حاجه. المهم انا غنخلي نتوما نخليكم لي كومونتير اكتيفي وانتوما تخليو لي يعني كلمه تما ونجاوبكم ان شاء الله. المهم لا بروشين فيديو غنديرها على لو بلوريال دي نون كومبوزي. في الحقيقه البلوريال دي نون كومبوزي فيه واحد شويه ديال دي تروك لي كيكون شويه صعيب ولكن ماشي بزاف. ودابا يلا ما تنساوش تابوناو.